صار بيه صواب وقصيته. ها شوفوا. إيه تردون اكذب عليكم شو اسوي؟ يلا راح افتح لكم الخط. والله انت صار بيه صواب وقصيته، شو اسوي له؟ والله مشتاقة لكم. وهناك بنقعد بالليل. انا احب اسولف وياكم هواي، بس راح اسده وتعالوا على الخط. تدرون ليش يا معودين؟ هنا انا اسولف عليك يا الله انه بروح احكي حكاية وهم اروح انسجن بيها عليكم. الله انا ما ابي، انا ما عندي حظ. يلا سجلوا رقمي 0780 16، ابقي 0780 1619548. عليكم الله اريدكم تناشدون لي اذا تحبوني الخاطر جهالي، تناشدون لي بقضية بيتي، بيتي بالحلة. يا ريت. انا ادري بث مراقب ويبقى 6 اشهر مراقب. انا قضية بيتي، شوفوا السجن يقوي، والله السجن يقوي البشر. اني مال اعوفن بيتي الا على جثتي. هم كتلوني وهاي رجلي راح اسوي لها عملية، ودعوتي بالسدة مال الهندية. يا ريت تخابرون للسدة وتشوفون دعوتي. ضربني هو بالربد مال الكرك، وهاي ايدي قاعد اضربها اوبر كل 3 اشهر، ورجلي راح اسوي لها عملية على مود القاع مالتي اللي بالحلة. باعوني وقفصوا علي، اخذوا من عندي فلوسي وسددت لهم كل شهر، كل شهر اسدد لهم فلوسهم، ومن كملت فلوسهم قالوا ما نخلي غريبة تقعد هنا. وحتى اشتكيت وما حد طلع لي حقي، واشتكيت على نفقة وما حد طلع لي حقي، واشتكيت على ضربتي وعلى ضربة رندة، وعندي فيديو ورابط طبي صادر من مستشفى المسيب. تردون اطلع لكم اياه؟ انا مطلعت لكم اياه قبل بساعة، بس خلنا اطلع لكم اياه هسه قبل تبدل ماي علي. هسه اطلع لكم اياه.